أخسر أشياء كثيرة منها يعني صحتي علشان أمور معينة فبقول قناعاتي وبس. لا نقاش بسيط خفيف ولطيف. لا بد تفضل اللي تبيه. ببدأ فيه أول شيء، أنت نصراوي؟ هذا السؤال ما ينسأل لي يا خالد، اسأله حق أي واحد، ما تسأله لي أنا. لا أسألك يا أنت. لا ما تسأله لي أنا. اليوم أنا كنت في مساحتك، أنا بالنسبة لي أنت ما أنت نصراوي. راحتك، وجهة نظرك. أقسم بالله العظيم إني أحلف وأنا صايم اليوم أقول هذا الشخص اللي على المايك ما يهمه النص. وجهة نظرك تحترم. لا ما هي وجهة نظر، رايك يا أنا قاعد خالد. أقول خالد رايك. خالد رايك. لأن جميع جمهور النصر عارف وش علة النصر إلا أنت. لا مو بصحيح. وأنت أقرب. مو بصحيح. كيف مو بصحيح؟ مو ضروري إني أجي أقول لك علة النصر علنا. ما له دخل. ما له دخل. ما له دخل. خالد أنا بسأل سؤال يا خالد. بس أنا اللي بسألك سؤال يا خالد. وأنا ليه استفزاز الجمهور يا اسمعني يا خالد. اسمعني حبيبي خالد. شوف يعني أنا لك الكلام بوجهك، ما أقوله بقفاك، أنا أقوله بوجهك. ليه لمتى استفزاز الجمهور بأخطاء تحكيمية وكلام ما يفيدني أنا كمشجع ما يفيدني. لا أنت ما يفيدك. أنت خالد حبيبي شوف يا قلبي يعني بس خليني أكمل وبعطيك تاخذ راحتك ترد. حط ميوت ورد علي زي ما يلا تفضل. أنت كإعلامي نصراوي يهمك الجمهور ولا يهمك مسلي؟ لا يهمني النادي صح؟ خلاص حط يدك على الجرح. لا الجرح اللي أنت تشوفه غير اللي أنا أشوفه. شلون؟ شوف يا خالد اسمعني بقول لك شيء. اختار لي أي نادي في الدوري السعودي اختار لي. عطني أي نادي. أنت نادي تشوفه مثال. الهلال. وش الأخطاء اللي في الهلال؟ أخطاء كوارثية ولا أخطاء عادية؟ أخطاء عادية. وش ما فهمت أنت وش تبي توصل له، بس وصل فكرتك. قول. الهلال ما عنده أخطاء، المنظومة ما فيها أخطاء. فيه لين راسك في أخطاء. وش ما في أخطاء؟ في أخطاء. ما في منظومة تحداك تجيب لي إدارة ما فيها أخطاء. يستحيل. ما في إدارة ما عندها أخطاء يا أبو شوقي. بس اللي قاعد يصير عندنا حتى الخطأ ما حد اسمعني. شوف يا خالد خليني أقول لك وجهة نظري. اسمعني خالد سألتني عشان أوضح لك الفكرة. لا والله إني فهمتك يا خالد. خليني أجاوب. حتى الخطأ اسمعني حتى الخطأ إدارة النصر ما تعرف تسويه. تدري. طيب خلصت. أنا أقول لك أقسم بالله حتى الخطأ ما تعرف تسويه. لأني ألف باء إدارة فاشلة. أنا رئيس فاشل. ألف باء أنتظر على غارسيا لبعد مباراة الهلال وضحي فيه بعد مباراة الهلال عشان أهدي الجمهور. حتى الخطأ يسوونه خطأ. لك أنت تخيل. يعني أضحي بالدوري علشان يعني هذه مصلحة شخصية. دقيقة يا خالد لا تقعد تفلسف علي يا خالد. ولا الخطأ ما كان في غارسيا أصلا. خالد إحنا ندري. أنا خالد بالشيء. أنت جايبني عشان تتكلم بالحالك. خلاص انزل أجل. لا تفضل. لا خلنا تبي تسولف بالحالك سولف بالحالك. لا حقك. أنا شوف أنا شخصيا لا تتكلم عن عبد العزيز مريسل. أنا عبد العزيز مريسل منهي الموضوع بالنسبة لي أن الدوري اتحادي. بالنسبة لي ما لك دخل فيني. اتركني أنا على جنب. إلى الآن الفرق بينك وبين المتصدر 3 نقاط وله مباراة بقيلة مع الشباب إلى الآن. لكن أنا مسلم أن الدوري لا، ولا أستغرب لو الهلال حقق الدوري. ما راح أستغربها. لكن أنا لازلت أقول أنا شخصيا أنا ضد شيلة المدرب، وقلتها ولا زلت أقولها. أنه مدرب عظيم عنده أخطاء. نعم عنده أخطاء. لكن أنت كان عندك واحد من 3 خيارات. أنت كان عندك واحد من 3 طرق لازم تأخذها. لازم تتخذ قرار قبل المباراة بعد التعثر اللي حصل مباراة الفيحة. ولا أعتقد أن في أي نصراوي إلا يجزم بأن هذه أسوأ مباراة أدارها غارسيا. حتى تغييراتها كلها خطأ كلها. لكن أنا ضد شيلة المدرب، ضدها نهائيا ومع الاستقرار. كونك أنك وصلت إلى مرحلة أنك إما أن تضحي إما بالمجموعة أو